مرحبا جايز اند هابي فالنتاين للكل، للسنجل، للريليشن شيب، لكل العالم، وخصوصا العالم اللي سنجل، لانه عن جد فيكم تتسلوا انتو كمان، فيكم تظهروا مع البست فريند تبعكم، تروحوا تتعشوا، تتغدوا، تعملوا اللي بدكم اياه. اليوم عملت هيدا اللوك يلي هو فالنتاين جلام لوك. سألتكم على انستغرام شو بدكم، اذا سوفت ولا جلام. 57 قالوا انه بدهم جلام، و 43 قالوا انه بدهم سوفت. ما كتير رحت كريزي على الشفاف، ما حطيت شفاف احمر او الوان كتير فاقعه لانه في تبويس بالدق. enjoy this video و that's it guys. اول شي رح بلش فيه هو انه حاط اي كريم. بعد ما حط الاي كريم رح حط مويسترايزر، ما رح حط برايمر، اوكي؟ لانه هيدا المويسترايزر اللي عم بعوزه it's really perfect، واصلا بيطلع على الميك اب very flawless. رح حط ليب بالم على شفافي، رح رش روز ووتر. رح استعمل 2 باليتس لاقدر اعمل الايز، اوكي؟ بدي اياكم تنتبهوا كتير منيح. اول باليت رح بلش فيها يلي هي من هدى بيوتي، وكمان رح استعمل بورن تو ران. الالوان رح استعمل هن حنا من هدى بيوتي، ورح اخلطها مع هيدا اللون يلي هو باجا، ورح احطه على الكريس من هون. يعني بعدين نعمل بلندنج، بالاول بس جمعون هون. هيدا الميك اب كتير رح نعمل لايرينج، ورح اعمل شوي بلندنج. رح اخد تبع اربن ديكي، رح اخد ساندل وود من هدى بيوتي يلي هو هيدا اللون، ورح احطه دغري فوق الكريس، وبعمل بلندنج. بالاول ليتس لاير، خلينا نحط الاي شادوز، بعدين بنظبط اللي بدنا نظبطه. ورح اعمل زيت شيلاتين عين من Urban Decay يلي هو هيل رايد، وكمان رح اخد من هدى بيوتي يلي هي مان ايتر، بيجي اكتر على احمر، ورح احطهم على الادج تبع العين. عم نحكي هون، اوكي؟ كتير كتروا. رح ارجع ظبط شوي الكريس من هون، رح ارجع زيد باجا، ورح ارجع زيد حنا. رح اخد فلافي براش كرمال نعمل شوي بلندنج، ما كتير، اوكي؟ اعمل شوي بلندنج ب ماي فينجرز. رح نرجع نعمل بلندنج كل شي فوق الكريس حطيناه. رح اخد براش كتير صغيرة، رح احط بلاك، ورح احطه على ذا ادج تبع الايلاش، بس مش كله، نصه بس. وين حطينا المان ايتر وين حطينا هيل رايت، مش اكتر، على الزاوية. رح اعملها بلندنج طلوع. اللي بستعمله هو غارنيه ميراكل كلينزينج ووتر اويل. اتس one of the best. اوكي، رح احط شوية كونسيلر على البراش، ورح مننظف اول العين. ملاحظين انه كتير عم بستعمل باليتس، وانا ابدا ماني من هيدا الستيل، بس anything for you guys. رح اخد برش هيك، رح رش عليها روز ووتر، رح اجيب سين هيليكوبتر، ورح احطه على اول العين. رح ارجع رش روز ووتر. I'm going to add a number 15 من Makeup Forever، بيجي هيك glittery اول الاي and blend it with my fingers. رح اقربهم شوي على الكورنرز، يعني نبلش من هون. كتير سباركلي. اكيد I'm gonna blend them كرمال ما يطلعوا شقف شقف شقف. I'll get my blending brush and blend a lot. رح استعمل غارنيه تقريبا هيك شي. رح اخد ستراندد هون. هلا حنحط كونسيلر من ميبيلين، رح احط شوي كيكو بالزاوية. عم بحط الكونسيلر قبل ما احط الفاونديشن لانه بدي total coverage، لانه this is what you actually want. هلا رح احط 3 pumps مع liquid aura. ارجع قطع بيوتي بلندر كرمال كل شي يطلع هيك more natural. رح اجيب كيكو وانجا رح احط كونسيلر، بس بدي واضح انه بعد ما خلصنا الايز، اوكي؟ من بنفيت دايما بلشوا من الاير. برونزر، رح
رح اعمل بيكنج كله تحت العين. هول الاثنين من البنفيت. هلا رح انتقل على عيون، هون بدي اياكم كتير تركزوا. رح استعمل زيت الالوان اللي استعملتهم فوق، يعني عزت هال رايت مان ايتر، بحطها على اللاش لاين من تحت بس مش كله، على الاخر. رح جيب هيك برش شوي فلافي ومده لاول لاش. بلاك تيرتل يلي هو الاسود، زاوية العين هون كمان حطيت اسود فوق. رح اخد ساموا ميتاليك شاين، اوكي، وحطه على اول العين. ارجع حطه بقلب عيني. وهلا رح احط سيتنج سبراي يلي هي Urban Decay All Nighter، والماسكارا اللي رح اعوزها They're Real من Benefit. قطع عليهم بسرعه بميبلين توتال تمبتيشن. من انيكس للبراوز رح قطعهم كتير بسرعه لانه اوريدي حواجبي كتير عرض. رح علم البيوتي مارك تبعيتي، يعني الشميه تبعيتي، بهيدا القلم يلي هو بروفوك 86، وكرمال تثبت رح احط لها شويه باودر. للهايلايتر رح افرجيكم تريك كرمال طلع الهايلايتر تبعها معقد. بجيب هالسبونج اللي هيك شكلها، برش عليها روز ووتر، بجيب الهايلايتر تبع هدى بيوتي ونقزع على المنخار. هلا رح انتقل للشفاف فليومار رقمه 201 اللي هو زيت لون مثل الشفافه. رح اخد تو فيس، وهلا رح احط شوي بكا روز جولد. I hope you guys انه you enjoyed هيدا اللوك. فما تنسوا تعملوا لايك و don't forget to follow me على Instagram. See you guys in my next video.